السؤال الأول: ناقص 1 أس 46 ضرب ناقص 1 أس 43 زائد ناقص 1 أس 49 على ناقص 1 أس 2016 ضرب ناقص 1 أس 2017 يساوي قديش؟ طبعا نحن بنعرف إنه وقت يكون الأس زوجي فالناقص بتصير زائد، وقت يكون الأس فردي فالناقص بتضل ناقص. بنلاحظ هون إنه 46 أسها زوجي فالناقص 1 هي بتصير زائد 1 ضرب ناقص 1 أس 43. ال 43 هو فردي فالناقص بتضل موجودة لذلك بضلها. هون ال 49 فردي لذلك بتضل ناقص 1 موجودة. هون عندي ال 2016 زوجي الأس فالناقص 1 هي بتصير زائد 1 ضرب الناقص 1 أس 2017 هو فردي ل 2017 الأس لذلك بتضل ناقص 1. فبصير عندي ناقص 1 ناقص 1 بالبسط على ناقص 1 يعني ناقص 2 على ناقص 1 يعني 2. السؤال الثاني: أنا ناقص 8 أس ناقص 1 أس 3 على 2 ناقص 3 على 2 يساوي قديش؟ أول شيء نحن فينا نعمل شغلة إنه ناقص 8 حنساويها ناقص 2 أس 3 أس ناقص 1 يعني ناقص 2 أس ناقص 3 أس ناقص 2 على 3. هلا هي الناقص 3 بدنا ننتبه لشغلة إنه الأس تبع البسط الأس انتبه للمعلومة اللي حاحكيها. بسط الأس زوجي فالناقص هي بتصير زائد لأنه بسط الأس زوجي. شو يعني بسط الأس؟ يعني الأس، لأنه مقام الأس هو شو؟ رتبة الجذر بالآخير. فبسط الأس زوجي لذلك الناقص وطبعا على القوس فالناقص بتصير زائد. هلا بصير معي 2 ضرب ناقص 3 ضرب ناقص 2 على 3 لأنه أس الأس جداء الأسس فالناقص بتروح مع الناقص 3 بتروح مع 3 بيصفى معي الجواب زائد 4. شوف سؤال تاني. سؤال رقم 3: عندي 3 أس 2 على 3 أس ناقص 2 زائد 3 أس ناقص 1 ضرب 3 يساوي قديش؟ طبعا هي الثلاثة أس ناقص 2 بتطلع لفوق وبصير عندي بالبسط 3 أس 2 ضرب 3 أس 2 يعني 3 أس 4 زائد 1 على 3 ضرب 3. إذا هي 3 أس ناقص 1 ساويتها 1 على 3. هلا هي الثلاثة بوزعها لهون وبوزعها أيضا لهون فبصير معي 3 أس 5 زائد 1. طبعا نحن حافظين قوى العدد 3. 3 أس 5 هي 200 قديش؟ 243. ف 243 زائد 1 الجواب بيكون 244. سؤال رقم 4: عندي A أس 2 أس ناقص 3 ضرب ناقص A أس 2 أس 3 ضرب ناقص A أس 4. وقت بيجيك مثل هيك سؤال أهم شيء تعرف الإشارات، تخلص من الإشارة. هلا هون ما في إشارة فخلص دغري بيصير A أس 2 أس ناقص 3 يعني A أس ناقص 6 ضرب الناقص التربيع فقط فوق ال A على القوس الثلاثة على القوس بس الثلاثة فردي لذلك هي الناقص بتضل موجودة كمان بتصير A أس 6 وهي الناقص أيضا بتضل موجودة لأنه الأربعة فقط فوق ال A مو على القوس. هلا الناقص مع الناقص بصيروا زائد لذلك ما عاد في داعي اكتبهم. بتروح ال A زائد 6 مع ال A أس 6 عفوا ب A أس ناقص 6 بيروحوا مع بعض بيصفى عندي الجواب A أس 4.
سؤال رقم 5. عندنا 5 أس A ناقص B. أس A ضرب 5 أس A ناقص B أس B على 5 أس A ناقص B أس A زائد B يساوي قديش؟ غالبا جواب واحد، حنشوف ليش. هلا أس الأس جدال أسس، بضرب هي بهي طبعا وبضرب هذا الأس بهذا، يعني بصير معي بالبسط 5 أس A مربع ناقص AB ضرب 5 أس AB ناقص B مربع على، بضرب هلا الأس بالأس A زائد B ب A ناقص B هو A مربع ناقص B مربع. هلا طالما هون عندي عددين أسيين لهما نفس الأساس فبجمع الأس مع الأس، يعني بصير معي 5 أس A مربع ناقص AB زائد AB ناقص B مربع على 5 أس A مربع ناقص B مربع. بتروح ال AB مع ناقص AB بصفى عندي 5 أس A مربع ناقص B مربع على 5 أس A مربع ناقص B مربع، فالجواب واحد. بيروح البسط مع المقام. سؤال رقم 6. عندنا 3 أس A يساوي 5 أس B، من الأسئلة اللي بتجي بالدورات كتير. بالتالي 9 أس A على B يساوي قديش؟ بدي أعلمكم سحر. شو هو؟ نحن مثل ما فينا نقسم الطرفين على رقم معين، فيني أقسم الأسين على هذا الرقم على رقم. قسمت الأسين على B، بمعنى آخر جذرت الطرفين. إذا قسمت الأسين على B، بحق لي اشتغل بالأس شو ما بدي بهذا الطرف، بشرط الشيء اللي سويته ساويه هون. طبعا كضربه وقسمة، مو تجمع للأسين 3. فبصير معي 3 أس A على B يساوي 5 أس 1. هلا هو شو المطلوب؟ المطلوب 9 أس A على B. التسعة هي 3 أس 2 أس A على B. ببدل بين هذا الأس وهذا الأس، فبصير معي 3 أس A على B على 2. إذا فيني من الخواص القوى إني فيني بدل بين الأسين، وأنا عندي 3 أس A على B هو 5، فبدل هاد بحط 5، يعني بصير عندي 5 مربع، فالجواب بيكون 25. سؤال رقم 7. عندي 10 أس ناقص 3 زائد 10 أس ناقص 2 زائد 10 أس ناقص 1 على 1 زائد 10 زائد 10 أس 2 يساوي قديش؟ أفضل طريقة لحل هذا التمرين إني طلع من البسط 10 أس ناقص 3 عامل مشترك. إذا حطلع 10 أس ناقص 3 عامل مشترك، شو بيصفى هون؟ 1. هلا الناقص 2 طلع منا ناقص 3، شو لازم يصفى بدالها؟ 10، مشان يصير 10 أس 1 ضرب 10 أس ناقص 3 هي 10 أس ناقص 2. 10 أس ناقص 1 بتصير 10 أس 2. ارجع اضرب وشوف شلون بيطلع معك البسط هيك. طبعا تمرين مشهور ها، يعني إذا بدك تسألني أنت كيف بيخطر ببالي، في مثله كتير بكل الكتب. بيروح هاد مع هاد، بس عندي السؤال الجواب 10 أس ناقص 3. سؤال رقم 8. عندي 4 أس 2016 زائد 4 أس 2017 على 4 أس 2018 زائد 4 أس 2019.
و19 يساوي قديش؟ فينا نطلع من البسط 4 أس 2016 عامل مشترك، فبيصفى عندي 1 زائد 4 أس 1، لأنه هون 2017 طلعت منها 2016 صفي الأس 1. نفس الشيء بالمقام حنطلع ال 4 أس 2018 عامل مشترك، بيصفى عندي 1 زائد 4 أس 1. تروح هي مع هي بتصير 4 أس 2016 ناقص 2018، بطرح أس البسط ناقص أس المقام، فالجواب بيكون 4 أس ناقص 2. وطبعا 4 أس ناقص 2 هو 1 على 4 أس 2، يعني 1 على 16. وقت يكون الأس سالب بننزل العدد الأسي على المقام وبصير الأس موجب. سؤال رقم 9. عندنا 4 أس n زائد 4 أس n زائد 4 أس n زائد 4 أس n ضرب 25 على 100 يساوي قديش؟ طبعا أكيد بده إياه بدلالة ال 4 أس n. هلا 4 أس n ضرب زائد 4 أس n زائد 4 أس n زائد 4 أس n هي 4 أس n، يعني 4 مرات تكررت، لذلك 4 ضرب 4 أس n ضرب 25 على 100. ال 25 ضرب 4 إذا ضربت ال 25 مع الأربعة بيعطينا 100، فبتروح هي مع هي مع هي، 100 من فوق راحت مع 100 من تحت، فبيضل الجواب 4 أس n. سؤال رقم 10. عندنا 2 أس x يساوي m، 3 أس x يساوي n، بده يعني أوجد 54 أس x يساوي قديش؟ نحن شو لازم نعمل؟ 59 هي 9 ضرب 6. حافظين جدول الضرب؟ نعرف انه 54 هي 9 ضرب 6. التسعة او فيني اقول كمان 27 ضرب 2 نفس الشيء، 27 ضرب 2 يعني عندي هون 3 وهون 3، يعني 3 أس 3 ضرب 2. إذا اللي يساوي إنه أنا ال 54 حللتها لعواملها الأولية، هذا اسمه تحليل العوامل الأولية. بوزع هلا الأس على الضرب، من خواص القوى إني بوزع الأس على الضرب، فبصير معي 3 أس 3 أس إكس ضرب 2 أس إكس. نحن بنعرف إنه فينا نبدل بين الأس، أس الأس فيني بدل بين أسين، يعني بصير معي 3 أس إكس أس 3 ضرب 2 أس إكس. نحن عندنا 3 أس إكس هي n، يعني بصير معي n أس 3، والn أس إكس هي ال 2 أس إكس هي m، لذلك الجواب n مكعب ضرب m. سؤال رقم 11. عندنا 5 أس a زائد 3 زائد 5 أس a زائد 2 زائد 5 أس a زائد 1 على 5 أس a ناقص 2 زائد 5 أس a ناقص 1 زائد 5 أس a يساوي قديش؟ كحركة سريعة فينا نروح 5 أس a مع 5 أس a مع 5 أس a على 5 أس a. إذا فينا نروح 5 أس a مع 5 أس a مع 5 أس a، أو أنت مشان ما تخربط بتروح فقط ال A مع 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 ال A، فصفي بالبسط 5 أس 3 زائد 5 أس 2 زائد 5 أس 1، وبالمقام صفي 5 أس ناقص 2 زائد 5 أس ناقص 1 زائد 1.
من البسط حطلع 5 مثلا عامل مشترك، فبيصفى عندي 5 أس 2 زائد 5 زائد 1. من المقام حطلع 5 أس ناقص 2 عامل مشترك، بيصفى عندي 1 زائد 5 زائد 5 أس 2. رجع اضرب وشوف شو بتطلع معك هي النتيجة. هلا بيروح هاد مع هاد، الخمسة أس ناقص 2 بتطلع لفوق، فبصير معي 5 أس 3. بطلع الجواب، هو بده يعني يفردها، فالجواب 125. سؤال رقم 12. عندي 3 أس إكس زائد 2 زائد 3 أس إكس على 3 أس إكس ناقص 1 ناقص 2 أس إكس زائد 1 زائد 2 أس إكس على 2 أس إكس ناقص 2 يساوي قديش؟ مثل ما تعلمنا، تعالوا نتعلم هالحركة. وقت بيكون في إكس أو شغلة بكل الأسس بالبسط وبالمقام، بكل الحدود بالبسط، فيني شخبر على الإكس. ما عاد إلا تعمل إكس. بس هون طبعا وقت شخبر عليها بتروح 1، وهون بشخبر عليها، وهون بشخبر عليها. تمام؟ يعني شو صفي عندي؟ 3 أس 2 زائد 1 على 3 أس ناقص 1. هون بشخبر على الإكس، ما عاد إلا طعمة، وهون هي كلها بتروح طبعا، لأنه إذا شخبرت على الإكس معناتها ما صفي شيء أو صفي صفر. إذا كلها بتروح بصفى بدالها 1، وهي بتروح بصفى عندي 2 أس 1 زائد 1 على 2 أس ناقص 2. يعني بصير معي 9 زائد 1 10 ضرب 3، لأنه هي حتطلع لفوق فبصير 30. وهي 2 زائد 1 3 ضرب 4 12. لذلك الجواب بيكون، في شيء غلطنا فيه؟ هون طرح الإشارة، طرح الإشارة، نعتذر. لذلك الجواب بيكون 18. سؤال رقم 13. عندنا 4 أس 2 زائد 3 أس 2 زائد 2 أس 2 يساوي A. 8 أس 2 زائد 6 أس 2 زائد 4 أس 2 يساوي قديش؟ نحن بنعرف إنه ال 8 هي 2 ضرب 4 أس 2، الستة هي 2 أس 3، 2 ضرب 3 أس 2، والأربعة هي 2 ضرب 2 أس 2. طبعا فيني اطلع هلا ال 2 أس 2 عامل مشترك، فشو بيصفى عندي؟ 4 أس 2 زائد 3 أس 2 زائد 2 أس 2 اللي هي شو؟ اللي هي A. فبصير معي 2 أس 2 يعني 4 ضرب هدول كلهم شو ححط بدالهم؟ A. فالجواب بيكون 4 A. سؤال رقم 14. إنه يعني أوجد قيمات الإكس. بسيطة. الأربعة هي 2 أس 2 A زائد 6. إذا الأربعة هي 2 أس 2 أس A زائد 3، يعني 2 أس 2 A زائد 6 على 2 أس 3 زائد 2 A يساوي X. إذا قسمت على أمثال الإكس. قسمت. هلا طبعا هون بيكون عندي عددين أسيين عم بقسمهم على بعض لهم نفس الأساس، فبطرح أس البسط ناقص أس المقام. تروح 2A مع 2A بيصفى عندي 2 أس 6 ناقص 3 يعني 2 أس 3 يعني 8. السؤال رقم 15. عندي 3 أس A زائد 1 يساوي 6 أس A ناقص 1. أوجد 4 أس 2 ناقص A يساوي قديش؟ طيب شو حنعمل؟
3 أس A زائد 1 هي 3 أس A ضرب 3. 6 أس A ناقص 1 هي 6 أس A ضرب 6 أس ناقص 1. يعني 3 أس A هي بتضل على حالها ضرب 3، وهي بتصير 1 على 6 وبضربها بتصير ضرب 6 يساوي 6 أس A. الستة هي 3 ضرب 2، ف6 أس A هي 3 أس A ضرب 2 أس A. بتروح هي مع هي، نستنتج انه 2 أس A يساوي 3 ضرب 6 يعني 18. هو شو بده؟ هو بده 4 أس 2 ناقص A. الأربعة هي 2 أس 2 أس 2 ناقص A. أس الأس جدال أسس، فبصير معي 2 أس 4 ناقص 2 A. يعني بصير معي 2 أس 4 ضرب 2 أس A أس ناقص 2. فرقت الأسس وناقص 2 A سويتها A أس ناقص 2. 2 أس 4 خليها على حالها شوي. 2 أس A هي 18 أس ناقص 2، يعني بصير معي بالمقام 1 على 18 مربع، أو فيني أقول 18 ضرب 18. هلا ال 18 حاكتبها هي 9 ضرب 2، وال 18 هي حاكتبها 9 ضرب 2، تروح 2 مع 2 مع 2 بصفى عندي 2، فبصفى 2 ضرب 2 بالبسط يعني 4، وبالمقام 9 ضرب 9 يعني 81. فجواب 4 على 81. سؤال رقم 16. عندي 14 أس إكس زائد 14 أس إكس على 7 أس إكس زائد 7 أس إكس زائد 7 أس إكس زائد 7 أس إكس يساوي قديش؟ 14 أس إكس زائد 14 أس إكس هي 2 ضرب 14 أس إكس على 7 أس إكس زائد 7 أس إكس زائد 7 أس إكس زائد 7 أس إكس هي 4 ضرب 7 أس إكس. تروح 2 مع الأربعة بيصفى عندي 2. ال 14 هي 7 ضرب 2، ونحن عندنا 14 أس إكس يعني بتصير 2 أس إكس ضرب 7 أس إكس على 2 ضرب 7 أس إكس. بتروح هي مع هي، 2 أس إكس على 2 أس 1 يعني 2 أس إكس ناقص 1. طبعا هو عاطيني إنه هاد يساوي 8، معناتها الإكس قديش؟ إذا هاد يساوي 8 اللي هي 2 أس 3، فبستنتج إنه إكس ناقص 1 يساوي 3، معناتها الإكس يساوي 4.